Alors, maintenant, je vais tester en utilisant Swagger. Alors, je rappelle, Swagger permet, parmi ce qu'il permet, deux choses. Le testing du web service et la documentation du web service. Alors, je vais utiliser Swagger 2 plus Swagger 2 UI. Alors, Swagger UI, User Interface, ça permet quoi? Ça permet de tester en utilisant une interface graphique. Alors, donc pour pouvoir configurer mon application, je vais configurer deux choses. Alors, je vais copier-coller un fichier de configuration هذا application.properties. Je vais copier-coller هذا الفيشي de configuration. هو محلول déjà. هذا نحط لكم في الكومنتير تاع لا شين. دونك تنمشي نقلب في دوسي ريسورسز application properties وتنكول. اوكي. الناس تاع نيتبيز ما غيلقاوش، الناس تاع نيتبيز ولا اكليبس ما غيلقاوش سميتو ريسورس. ما عرفتش غيلقاو سميتو. مي ليسونسيال دخل في وسط جافا. اوكي. في وسط جافا تلقى ان اوتر دوسي ريسورس فولدر ولا شحال. نعم. لا ماشي الدوسي اللي فيه في وسط ابليكاسيون بروبرتيز، انا ندير ريسورس ميم سي تو الموند غيلقاه في وسط ابليكاسيون بروبرتيز، تو الموند غيلقاه في ابليكاسيون بروبرتيز، ولكن فينا دوسي غتلقاه الناس تاع النيتبيز غتلقاه هو الثالث، هذا هو الاول، عاد تلقى واحد موراه تحت واحد، عاد تلقى واحد الثالث. اوكي مي سي با تري انتريسون. ليسون تدخل قلب على ابليكاسيون بروبرتيز كوبي كولا هذاك اللي حطيت انا في الكومونتير في يوتيوب. اوكي على سويت هنا كيسكون دو انديكي دو انفورماسيون كريتيك. انديكي سميت الباز دوني ديالي. Alors, par exemple, سميت الباز دوني ديالنا هذا هو هارفارد فيرسيون 3. لو لوغين تاع المود باس، لو لوغين تاع سميتو تاع الوغ هنا هذه ما نحتاج ليهاش، هذه دابا اللي هنا وتخليها كما هي، خليها ماشي مشكل ما نحتاجينهاش، تحتاجها في واحد التكنولوجي سميتها اوريكا، لكن ما نحتاجينهاش حنا هنا دابا. هنا سورتو خصك تقول لي شنو هو اللوغين مود باس نتاع الباز دوني. انا اللوغين ديالي سي روت، الباسورد سي ريان. اوكي باغ لا سويت انا بور يترونسا l'application. Ok. انا عندي هنا 80 36 فين غتلونسا l'application ديالي. دونك مثلا بغينا اكسيدي لابليكاسيون اللي قالت غنقول لوكال هوست 2.80.36 سلاش سميت هذا سلاش كوموند، alors الويب سيرفيس ديالي سلاش ماشي كوموند سلاش جيستيون كوميرسيال سلاش كوموند عاد سلاش ريف. دونك جو دوا كومونسي باغ لوكال هوست 2.80.36 عاد je continue le lien. Ok. Ça, c'est la première configuration à faire. Bien évidemment, je dois impérativement créer de la base de données. Donc, c'est Harvard version 3. Je dois créer une application qui s'appelle Harvard version 3. Donc, on trouve PHP Jelly. Alors, PHP. Aïe, aïe, aïe. Alors, en attendant, je vais injecter les dépendances de Swagger. En attendant, les matchs liés à la base de données. Je vais Swagger. Alors, Swagger, ça va rentrer dans les commentaires. Alors, resources, ندخل عند الفيشي pom.xml ونهز منه. الوغ نهز منه الديبوندونس تاع سميتو تاع سواغر، هما هادو الديبوندونس تاع سواغر. الوغ هادي مع هادي. الوغ جو في انجيكتي ديبوندونس ديال سواغر في وسط الفيشي ديالي. الوغ سيل فو بلاي. الوغ بوم فين هو pom.xml ها هو. دونك ندخل في وسط الدوسيي في وسط الباليز ديبندنسيز وندير هكا وندير الت شيفت ال بور كو جو بيس فورماتي. هنا باغ ديفو تتبان لي هادي تنكليكي عليها بور كو جو بيس تيليشارجي هذاك ديبوندونس. انا ما عندي ما غير تيليشارجي والو بيسكو جي ديجا سواغر. مي بور فو نو il va vraiment télécharger Swagger à partir de remote repository de Maven. Okay. Donc voilà. Maintenant la configuration de Swagger elle est aussi prête. Ah oui, il me manque quelque chose pour la configuration de Swagger. Donc là on dit juste الحوايج باش ندير configuration de Swagger. Alors je dois créer هذيك la base de données ديالي. Alors ها هي لا ماذا فعل؟ والله الا كرياها بالباليز ديالها بديبندنسي ما عندوش مشكل. Alors la base de données ça s'appelle comment? Alors Harvard version 3. Donc je dois créer une nouvelle base de données Harvard version 3. Donc je viens de créer ma base de données. Par la suite s'il vous plaît, par la suite qu'est-ce que je dois faire? Je dois configurer Swagger. Alors Swagger, alors je vais créer une classe, on créer un package qui s'appelle config.swagger config qui permet de configurer Swagger. Alors pour que je puisse configurer Swagger, نقول لك شكون هو البيس باكيج pour qu'il puisse générer هذيك الباج HTML اللي فيها l'ensemble تاع الويب سيرفيس. هو il doit chercher le web service. Le web service doit être au sein نتاع البيس باكيج. نقول له البيس باكيج هو اوتوماتيكمون cherche le web service. Il me génère la documentation à partir du web service.
دونك حتى هي ما غنكتبهاش بيجيه، غنمشي نقلب عليها هنا غنلقاها في السورس main java ma.zs generated config. الوغ swagger config نحطها ونشوف صراحه هادي في شكال هاد اللعيبه هادي، ولكن ماشي مشكل حتى هادي خدامه. الوغ باش تخدم لك swagger config خاصك اجوتي دو annotations enable swagger 2 plus configuration هادي نتاع spring qui permet de dire qu'il s'agit d'une classe de configuration qui doit être lancée avant n'importe quelle autre classe. Donc قبل من les classes كلهم خصنا lancer la classe de configuration de Swagger pour que je puisse configurer Swagger. Maintenant, je dois indiquer le title. Donc, la gestion commerciale. Gestion commerciale. Maintenant, la description, par exemple. Alors on a description dans le projet. D'abord, jusqu'à maintenant, je fais gestion tâche, les commandes, les factures, les paiements, etc. Normalement, maintenant, je vais. Alors, Malo, et le paquet, j'ai un là. Okay. Normalement, pour votre cas, il faut faire Swagger. Ok. Clique droit sur le projet, tu dis refresh pour qu'il puisse télécharger. Et par la suite, tu coupes et colles. Mais juste, il télécharge, il te coupe. Une fois que tu as téléchargé, tu coupes, il va vous donner des erreurs parce qu'il ne télécharge pas. Okay. Vous devez normalement attendre qu'il télécharge Swagger et par la suite, tu vas faire copier-coller le fichier. Mais une petite remarque s'il vous plaît. Tu copies ou coller avec le dependency, automatiquement, l'icône jaune. Ça veut dire quoi? Vous avez une dépendance, les bacs ما تقدرش تشوفها في الانترنت. خاصك كليكي دروا على البروجي قبل ما تكوبي هاد Swagger. هي الفيشي بون باغ اكزومبل الديبندنسي ديالو بغات تبان اوتوماتيكمون واحد الحاجه جون هنا كليكي عليها دروا وتقول ليه عافاك يا كلينت بيلد ولا بيلد والديبندنسيز وحده في جوج كلينت بيلد ولا بيلد والديبندنسيز الثالثه ولا الرابعه هو اوتوماتيكمون يفا تيليشارجي لي ديبوندونس ما تيليشارجيوش بوحدو قولها ليه انتيليجي لا كنوركو على ديك ريفريش تيليشارجيهم صافي جيسبر كو فهمتوني دونك هنا واحد انت ايرور بيسكو راه تيليشارجي Swagger باسكو انا بالنسبه ليا Swagger اللي ديجا تيليشارجي دونك انا ما عنديش حتى مشكل. الوغ ليطاب اللي موراها اشنا هي؟ ليطاب موراها جو دوا اكزيكوتي مون بروجي دونك جيكزيكوت مون بروجي دونك run TP3 application. Je vais arrêter un petit peu la vidéo. Le projet a été déjà démarré dans le port 8036. Maintenant, je peux tester. Si ça marche, là, ça ne marche pas. Alors, vous allez retrouver que la base de données a été déjà créée. Il a créé déjà la table commande. Effectivement, il a créé la table commande. Okay. Maintenant, je vais tester Swagger. Alors, comment je vais faire? Je vais localhost. Alors, le port d'y aller 8036 slash Swagger. مكتوبه عندي ما نجي لكم html /swagger ui.html. alors d'abord mouraha par la suite ce que je dois faire automatiquement j'aurai les commandes provided avec l'ensemble des méthodes اللي كاينين فيها. مثلا par exemple save ندير save je clique هنا ونقول له عافاك جرب لي هذا السيف. alors pour pouvoir sauvegarder نعطي référence alors c'est واحد نعطيها un total ديالها 100 والتوتال payé égale à 0. Donc j'exécute. Il a vraiment, il arrive à créer, etc. Vous rappelez ce service il a ما كايناش كذا etc. هذا ما عنده حتى مشكل التوتال بيي هو هذاك كذا قال لي الكود 200 وقال لي الريبونس بادي هي واحد الريبونس اللي جاتك من السيرفيس راه هي واحد داكشي راه داز. نعطيه مثلا الريفيرونس كاينه ديجا الوغ ندير ليه سي 2 نقول له 200 هذه حتى هي غيقول لي واحد هذه قال لي حتى هي واحد تصور معايا قلت لي عاود كرياني واحد السي 1 يقول لي لا دي راه كاينه ديجا موانزه شفتها عطيتو واحد ما كاينش يعني سي 3 بشويه قلت موان 2 سي 3 وقلت ليه انت راه 300 ولكن قلت ليه انت شوف داكشي اللي مخلص لحتى انا هو 350 يقول لي راه فتيها موان 2 شفتها في تيب دو ريبونس موان 2 الا بغيت نمشي نشوف فريمون دوك لي كوموند واش دازو ولا لا نمشي عند فايند اول نوريك لا فايند اول نقول ليه عافاك جربنا فايند اول اكزيكوتي فايند اول وجبت لها جميع لي كوموند اللي دازو شوف ها الكوموند الاولى سي 1 ها الكوموند الثانيه شوف
باش عيط على فايند اول. اشنو هي فايند اول؟ هي قالت فيها في الاخر سلاش، شفتوها قالت فيها في الاخر سلاش. مثلا جو سي با بنقلب بالريفيرونس، فين هي فايند باي ريفيرنس؟ هي فايند باي ريفيرنس الحمراء ديليت باي ريفيرنس. نقول له فايند باي ريفيرنس قلب لي على الكوموند، مثلا نقول له جو سي با قلب لي الوغ تريت ستارت، نقول له مثلا قلب لي على الريفيرونس مثلا سي واحد، ولا جبد لنا سي واحد واش كاينه؟ قال لي هي كاينه، هي سي واحد الله يجي ديالها واحد وعندها 100 وعندها زيرو. نقول له قلب لي على سي 11، نقول له سي 11 الشريفه كاع ما كاينه، سي 11 هي راه اوكي داز ولكن ما عطاك والو، والو كاين والو، كاين حتى لعبه. الوغ كون قلت ليه سي جوج شكون جبدها؟ سي جوج شحال كيجبدها؟ 200 عندها وزيرو في التوتال باي. نساو فايند باي ريفرنس، راه نجي نخلص. الوغ فين هي باي؟ هي هادي فايند اول هادي. الوغ فين يخلص؟ باي بوت، هاي شفتها كي اورانج، هي ندخل لهنا نقول لها عافاك خلص هادي. الوغ فين هو الخلاص؟ الخلاص خصني نجي لترايت ستارت ونقول ليه خصك المونطون وخصك لا ريفيرونس. الوغ المونطون نقول ليه بنخلص سي واحد بنخلصها بواحد 10 دراهم، نقول لها خلصها. يقول لي الشريف راه عطاتك واحد، المره داز داك البي وباقي عاقل واحد موان زان موان زان موان دو وواحد. اذا مشيت دابا عند فايند اول سولتو على هذيك الكوموند الاولى، بقول لها تخلصات 10 دراهم، شو عندها 100 ولكن مخلصها ب 10 دراهم. اوكي دونك نمشي عنده مثلا هنا نعاود نخلصها نحقر عليها، نخلصها ب 20 درهم نخلصها. نجي مثلا عند فاند باي ريفرنس نقول لها عافاك جبت لنا هذيك الكوموند سي واحد، تقول لي اش طاري في سي واحد؟ يقول لي راه 30 فيها، ها هي قال لي راه 100 ولكن مخلصه 30 اللي مخلصه 20 بلس 10. دابا ايماجينو كي جو فيغ 90 بندوز لك اي 80 يقول لي لا ما يمكنش، ولا عرفتي بعدا شي كوموند كاع ما كاينه، نقول ليه السي 11 خلصنا السي 11 با سميتو، يقول لي موانزه راه كاع ما لقيتها، ها موانزه الشيء كاع ما لقيتها قال لي. اوكي عطيتو سي واحد اللي هي كاينه ولكن بنخلصو ب 80 ساشون هي اش ساشون هي راه عندها 30 دونك il peut pas، بيقول لي راه موان دو راه ما قدرتش. بنسوبريمي غنمشيو نسوبريميو ديك سي 2 دونك ندخل ليه لهنا نقول له الريف رايت تاوس، نقول له ضرب ديك السي 2 لاحظتك. الصراحه ما ريتورنيت ليه حتى لعبه الصراحه، انا اللي ما ريتورنيت والو، كان خصني ريتورني نشوف بعدا واش كاين ولا ما كايناش عاد نسوبريميها مي بون ماشي مشكل. ولكن دابا الا مشيت لعند فايند اول لقى السي 2 مشات، نقول له اكزيكوتي جبت لي فايند اول كلشي اللي كاين، ويلي كاع ما مشات. واه شي اكسبسيون تراس لا ما ترد دايوغ قال لي 200 شي كونتراتي اكسبسيون ترات اكسبسيون شرفه مالها. قال لك جافا انتيجر كانوت بي ان، عرفتو مالو؟ الوغ هنا في كوموند سيرفيس، الوغ فين هي ديليت؟ نعم تو ديليت فين هي ديليت؟ شا قلت لك كوموند ديليت سا بيرمي دو ريتورني ان انت، هذاك لو انت شحال من اليمون ايتي سوبريمي، كومبيان اليتي داليمون ايتي سوبريمي، وانا جايبها من الضيوم اللي جايب هذا الخطا هذا. شي كوبيت قلت هذيك فايند بايرف وانا نزقلها، انا خصني نقول هنا انت ونمشي عند السيرفيس ونقول ليه هنا انت، نمشي عند الويب سيرفيس ونقول ليه هنا انت، راه فين هي ديليت؟ ها هي نقول ليه هنا انت ونعاود راني. الوغ بوك جو بيس غي اكزيكوتي راه سا مارش با، ماشي تعاود تراني عاوتاني هكا. صراحه في انتيليجي زوين، انتيليجي عندهم هاد البوطون هادي ترو ديماري. الناس تاع نيت لا تيكون عندك واحد البوتينه حميره خصك تورك عليها، تورك على الخضيره، الا وركتي ديريكتومون على الخضيره اش يدير اوتوماتيكمون الى اكزيكوت في الميم بور. والبور هو اش هو 80 36 تلقاه ديجا مقبوض، تقول لك ديجا مقبوض هذا البور هذا. دونك ديما خصك تورك على الحميره تورك على الخضيره. الناس تاع انتيليجي عندهم داكشي متطور، تورك على هادي تورو دومار فهمت. اكليبس عنده هنا واحد فيها مربع حمير وفي وسطو مثلث خضير، ورك هاد كيرو ديماري ما تطفيوش. وعنده حميره بوحدها وخضيره، بتورك على الحميره تورك على الخضيره سامرت، ولكن بتورك على الحميره في وسطها خضيره ورك عليها تيرو ديماري. نتبيز العبيط لا ورك على الحميره ورك على الخضيره. شكون اللي فرحان براسو عبيط؟ قال لك انا عبيط. الوغ سي بلاي مانون جو في ريكزيكوتي ديك ديليت. الوغ نشوف سي بلاي هذيك ديليت راهي ماشي في الكود. الكود نتاع الريسبونس غتكون 500. 200 سافا دير راه داكشي داز، 300 سافا دير راه دار فورورد شي قنت اخر، 400 سافا دير الروكيت راه غلط فيها. مثلا هو تيتسنى شي مونطون سميتو مونطون انت كتمشي ليه ام تي ولا شي حاجه، يعني باد ريكوست ماشي هي هذيك، ولا اللي ماشي هو هذوك 404
500 واش وراه داز اللي راه داز وراه داز عند السيرفيس ولكن فوس سيرفيس تعطيني اكسبسيون صا اون ايرور 500 نورمال كانت 500 ما هبطتلاش نشوفها دونك هنا باغ كونتخ دابا غنديليتي هذا السيد هذا غنقول ليه راه باقا سميتو نتاع الروكيز شنو هو شو الكود اللي كان شتوه 500 غلط تفرقع دابا غير اون اكسبسيون عندك انت في الويب سيرفيس دابا غنقول له عافاك ستيدو طيرو يقول لي 200 شحال وشحال سوبريمي من اليمون un seul élément لحقاش دايوغ la commande le référence elle est unique donc il va supprimer un seul élément وهادشي اللي عطاو